هاي بيت سلوى، هي المواقف، 5 سيارات. هذا الباب، هذا الحوش، هذا الباب رئيس البيت، هذا الحوش. فوت على البيت. الصالة، صالة 11 ب 11، عم بيصبغوا. في صالة تانية، هي مغاسل الضيوف، حمام الضيوف. هي الصالة، هذا باب على الحوش، بيت درج. في حمام. هاي الصالة الثانية. وفي مطبخ، مطبخ كبير. السلام عليكم. هذا مطبخ ثاني صح؟ ايه. هاي غرفة السائق هون. هذا الحوش، مدخل للحوش. نطلع الدور الأول. وفي غرف، وفي غرف، في غرفة كبيرة هون تقريبا 9 ب6 مع بلكونة. وفي غرفة تانية كمان 9 ب6، ماستر، حمام كبير، غرفة ملابس تصير. هاي بلكونة. على اليمين في غرفتين بيناتهم حمام، 5 ب4 الغرف. هاي الحمام تبعها. هاي الغرفة الثانية، هاي الغرفة كمان 6 ب5. في عنا غرفة ماستر هون. هذا في 6 غرف الدور. نطلع على الدور الثاني. غرفة الغسيل، هاي الخدم. حمام كبير. هذا مسطوح.